غياب الأب بيساوي ضغط على الأم. وجود الأب الجسدي في غياب ذهنه بيؤدي إلى نفس النتيجة. وبالتالي الحل إن يكون في حوار صريح وفي تقسيم أدوار بين الأب والأم بوعي كامل. يعني هنعتبر إن وقت الأسرة ده وقت مقدس، تمام؟ زي الكواليتي تايم اللي بنعمله مع الولاد. في تقدير من الزوجة للأب انه فضل الوقت ده ليها حتى لو هو مسؤوليته، والعكس تقدير من الزوج للزوجة انها قررت انها تقوم بدورها كأم. وبالتالي التقدير المتبادل والتصديق على المشاعر بيخلي الحياة أخف. تاني حاجة، محتاجين يبقى عندنا أنشطة صغيرة يومية بتتعمل بينا كأسرة، احنا التلاتة مع بعض، الأب والأم والمولود لو ينفع، أو بعد شوية يتطور الموضوع للزوج والزوجة ما ينسوش نفسهم ويبقى عندهم وقت بيقضوه مع بعض. وبالتالي محتاجين نعيد تعريف النجاح، يعني نغير المفهوم السابق بتاع الأبوة إنه الأب بيدي فلوس، الأم بتشتري حاجات، أو الأب بيدي فلوس ونشوف هنتصرف إزاي بالفلوس دي. لا، النجاح الفعلي بيكون إني أبقى أب حاضر عاطفيا، وبالتالي بساعد مراتي ويكون عندي أسرة أكثر استقرارا. بالمناسبة ده هينعكس عليك إنك هتوفر فلوس الدكتور النفسي.